السلام عليكم اخوان واخوات. واحد المشكل اللي كنشوفو دابا بزاف هو الدراري ديما كيسولوني على واش هاد ال site اللي عطيتينا فيه ديبلوم ولا attestation، اكثرية ديال اللغات. والقضية ديال اللغه، راه الدبلوم attestation راه ما غاديش يفيدك بشي حاجة كثيره، حيت اصلا انا قبل ما نعرفك واش عندك diplôme attestation، tu vas communiquer avec moi في un entretien، يعني en tant que entreprise غادي تدوي معايا. وباش تدوي معايا، انا ما غادويش معايا بالدبلوم، حيت هذاك c'est une attestation ولا ديبلوم، ولكن انا غدوي معايا بداك الشيء اللي كتعرف تدوي. و l'outil هو باش تتكلم معايا وتواصل معايا هو اللغه، يعني انا خصني نتعلم اللغة باش انا نضبطها، نكتبها صحيحه وندويها صحيحه ونفهمها صحيحه. اما الدبلوم حنا ما عندنا ما نديرو به دابا. اول حاجة خصك تتعلم، من بعد لا احتاجيتي شي دبلومات واعرين بحال ال TOEFL، بحال l'IELTS، بحال هذا، هذيك الساعة هضره اخرى. ولكن هاد les attestations الصغيرين داكشي، وتعلم اللغة اللي غتنفعك. اما الدبلوم راه ما غينفعكش، ما غنوصلوش ليه مادام انت ما كتواصل.